متابعينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. شاهد رياض محرز يفرح الشعب الجزائري ويؤكد أن الكأس الجزائرية بعد فوز الجزائر على الطوغو. ولكن قبل أن نبدأ، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة حتى تصلك جميع الأخبار. شكرا لكم جزيل الشكر. بعد المباراة الرائعة التي قدمها لاعب المنتخب الجزائري ضد منتخب الطوغو اليوم، خرج مجموعة من الوجوه البارزة في الساحة الإفريقية بتصريحات مثيرة، ومن بينهم صامويل إيتو ورياض محرز، حيث قال: الجزائر هي المرشح الأول لنيل البطولة لأنها تضم ألمع اللاعبين في إفريقيا على غرار محرز وحسام عوار، لاعب ذو خبرة كبيرة. وصرح محرز مباشرة بعد نهاية المباراة بتصريح مثير، حيث قال: قدمنا مباراة رائعة، قدمنا ما طلبه المدرب بالضبط، واستطعنا إظهار ما في جعبتنا. أظن أن هذه المجموعة ستقول كلمتها في البطولة القادمة. ما رأيكم بما قاله رياض محرز؟ أجبونا في التعليقات.